هؤلاء الرجال أنفقوا 50,000 دولار على طائرة بدون طيار عملاقة للقيام بشيء مذهل تماماً. ترى الرجل أمسك بالطائرة بإحكام وبدأ في الانجراف نحو الماء، ولكن عندما وصل إلى هناك توقفت الطائرة بدون طيار فجأة، وحدث شيء مجنون. سأريك ما حدث، ولكن أولاً سيكون لديك أفضل حظ غداً إذا أردت. واشترك في غضون 3 ثواني. 3 2 1. انظر الآن بينما يغوص الرجل في الماء. هل تشتري هذا؟